سلام سلام كبرات خاتاتلتي كمي وعلهم سلام ديكم أنا سلام يا جزائر مسكين كنت أنا سلام زلخو دما ناس خاتمون ببل لهم هو سلامكم بزح ترفير لي كبرات حواتي مبعر لما أنتي بتعمي أقداس نجر لأخاتم تقام نجر يحزرهم متينكم بتلي عب سعودي أنا كوراتي بتلي يو كنت زرقوا أب سعود عرب للخن بتعمي عقدة سنجرنا تقام نجر يحزرهم متعنخو هم زتريوا أب جزا مسرحنا نركب بتي جزا مسرح بتي قلتت يزحنا له قلتت خلكم تلحقين أنا بالخانة قنقيت سلوا صراحة مالتيو قلتت مالت ما بقى تحدل سرح تحدل مالتيو سلازي بخمو أسرح توتيرنا نركب إغزابير مسكين سرح يسأل قولون عدنا دمو إغزابير أملاخ سلام يوردنا صوبوتهم ياو سنايتهم يقبرلنا نبرهانة تنسونا بكله بسلام يبتحنا أمرعها همي يعيكم الله يخاتب للا سلازي تأيوانا نقرأ قدس نقرأ تأيون تناقين أبدأ خوينهن جزا التلا أبدأ خوينهن أقحيت التلا أبدأ خوينهن بق حد نجار جزء الليل تلا البيتسه بتعمي تنقع غير بتعمي مرتي أبدأ خوينها أمنة تفسد خوينه ولا بعلي مالتي كم زي جبر لي زي جزء زي سرح لي زي جزء خما أمط لي قلت هتفل بتعمي قليل جيل هم زي تأززه بعد خلت جوري اللي إخاسب تجوري بتعمل فعله بتلاقي النبرات أما عصا أو صفا الطفالة اللي قحيت تأزز أنا جرات بجرش بسر بتعمل تنقال كدليو هم يوتاي تجانيو أنتيهم ندمو التجانية نجار لقات أما نجار بعليك نجركم يه هم بجرش سامو بتشار لايك جورو مالتيو سلازي تأي ترهو أبدأ خوينها مسرح استأيو تشجرو انتلنا لأمنت حدا لقوانا مسارح قحيت للو ناي جراج ناي فرنشر سرح للو دولنا خمسة قحيت سرح اللي خمسة نبرات سرح اللي لأمنت كم عرات كومودينو التفعل عليه عن تقحيت بك حدا عينت أقم غير خاص سرح اللي انتلنا أفت سئل السدوه خالي عايز تسرح الآن حكا خالي ترديكم وقع ترديكم له وتردينا لا بقولت بقى بالسئلي خمزي مريض سرح لي اللي خنت أززات اللخان بتعمل ببالاشة بسرعة بدك خوينها تأززم موبايل خوينها ترئي مزي خبع أكل ترئيسي تفعل عليو ناتي لي خونا ناي خلت تسلست حواتي كله كنت رخص بقى عب سدت لنا راح كل ما تجمع أنا وسعود عرب لله كل خنا حواتي كله كن غالية ناي سدت حواتي ناي سدت بيت السري ناي سدت عرختي كله كن غالية سلازي كاو سعود عرب لما زقت حنتي حفتنا قنجو نبرت ديو جزا لكم دي عينة ديزاين سرح الليلة لبولتهم لأزوزتهم تجزا قاي حشم بي توحيتي أفت موبايله لأزوزتي أوزي متيا بأكل مستسرحة لرؤية تيسي لا يجانا يولناكم سلازي تاي تسرحة دختلنا لغي أي أماني دختل لغي قلتات لا تخلايهم تاي المال اللي يزلك له بقى بوفوتس زي الوامنة قنج عرات بوفوتا نرئينا نسرح نزز مالتيو جيم لك أهم أسا يسرحوه خزنا وجي زي أبك أنا وجي يا خندوز الشح يولخن حقي زي ما أتأذي على أمنت زي ما أتأذي أنا وجي ده أنا ما أتأذي أنا وجي نيري تأيه بتشاجن زي ما أتأذي أبك قدامي تدرج أيا زي ما أتأذي خندوزي متر يا خندوزي سنتيمتر يا قدامي تدرج أيا لم أفوتوي سدد خنا سرر حقنا كل كلام خنا كل ديزاين خنا بموبايل يسدد خنا مالتي تم جراج كاوجن نعو تماساسالي يوم نسرح لنبي لك هم عقيرهم لك هم تم موبايل اللي تسرح حقرص سيسرح مچم بقولت ده أنا خميت وين أفسدت للناس تعينا لوهات عمن تسب
نروح راحت بقولت عندي أنا مستنعدنا سب ولا توم نبرت الشط ديو ولا بزخال يسب ديسي بقى بتنكل تحاصره بحشت تحاصره عندي زي جزيس كي قمت لنا ياهم تفرحوا وا السالمورص أتو خالي سالمورص تماصو أنا كان حنت حفتنا عم نتوصي دين نجرك لكم أنت سخات تطنقق أنا سدت حواتي وسعد اللحن مالتي السالس للأخذته معصو ديزاين السرارحة خالي ترديكم بموبايل مريض مالتي ميزيا أتي عدي نندوز معصوسي بسرو نندو لو كمسلتي بسرو ولا زجاج سرارحة همي سلابل تاعها سؤلو وفاساش خوينو قالتها تمعصو بقى قنجو ديزاين التمرس السرارحو لا يقانو خوينو أحواتي نلبم أبسدت لنا حواتي نلبم نتنقل همي غير قايقن تكون دي أو خوي الناس تاي خوينا بقى آمن تساب روح راحت نخندنا تايزو مايو روز ديو ما كيفو ديو تماي ديو تايلو بقبقونا لنافقات ديو أنا هم ذرية تنيو لوهات لبلنا له نقرسي لوهات لقبرنا له سنن ننافق بقى تعدد اللي كل حونا كل حامد وكل صوت للنافقسي بقى أبوهم ودنا لوهات بقبقات نخندنا آمن تسابق أو زي اللي ما وجود فوق بصرنا زوزي اللي بصر له شيطان يتغيرك بهاريك علي كرب اللي صمع رو عمدر فوق يناقري كرتان به أو زي اللي جرش كل سنة شيطان تغيرك بهاريك علي وبنات بطعم يا بخيا سلك دويلا نعمة خمسة كاف سدت عتخوية أو يتبرئكي تجاناني همزي اللي خبوتا إيه طعم جنها تنقطعتي أو سدت وين الحصول الجورنا وخي أو زي سي لحزة الجورة لسرحة جاني أني لجبط جاني أني بقى هالي كان خوين زو خوينا عدي خيدا همزي قبري لولا نور خلي هم خوينو تجزايله أسرارحو أبالاش يومو تمعصت جزاتات وكل لا قدمي درجة دوك أنجو معصد لاولو سؤال بقى وقرا لبلا معصد غيرهم صني حمني اسكي إلى خيدر أيه مالتي بو عملتي لا أخذت المخرك الكوراتي كان ده أنا ليس أو يكبت خند أنا ليس جيب توانا قداس نقرت أي نلبم سرسي بقى سو الناس جكانات نخون هم غير خايك خوان جندي بسرو نندو سدت خن خاص مسمص أخاقاس لك أنتنا عاد سب خوانية الخاص إيه خواني اسكي ختم كلية اسكي بقى خواني بقى عليكم سؤالس بقى كوستارا ويرقمتي تنقلني خوانية لك أي خواني ندا أو سعودي تاي عينت لبقبق خدنا بهاي لبل مساو لفكر لسه بقى خوان صبو نقر تحاسول لتحالي اللمو السجن منم لي حاسل خالي حالي الخايخوان بقى لك عام خوانية الخاقين أي خواني تأيو قدو يندعي I don't care I don't care please no تام لخوانا هامزنا بسرعة هامزنا عدس قادمو زنا نيرنا عدس سدت خيدنا آتينا تخوينا أنا لوهات فكارات بقبقات سؤالنا آمن تساب نخون لنا قل أو سعودست عيوني ألا غير اسك صحافة اللي حواتي كل خنا سعودلت نبرا بتأمي الفوتو كان بتأمي مالت لقيتو بلا ليخون خو كتفوتواني لليخون خو كتفوتواني لليخون خو سي بقاسي كابزيلو واسأل دقسي سؤالي يو واحيو تنكوليو لبقو يرفت بقى من تانا يوتيوب كنت لايك تقول لي سبسكرايب تقول لي لا فوتوكم يا قالتات لي خناسي سؤالس بتاعم كافته تقراي وشتلو لسفسي تنادق يرفت تنادق ينافق بمولي أخنا سعود لهن بقى لك عام تحواتي لك بقى أنكم همزك حدا قبل وصاخ حوات قالت فاتا بقى لك عمو سدت لهن دك أنسيرهم دك تبعتيو I love you so much بإنجليزية I love you so much بإنجليزية بتعم يزفتكم بتعم يزفقركم بالتقرنيا يني ودوش يني فقروش يني يوهوش يني بقبقوش يني فلقلقوش زي دمو بمحارنيا مالتي بسلست عينات قنق أغليسكم يأخلكم سلازي سي وانت تاي خوين زب تقرأي إني أسبس حامي لبلا خوين تصاني حني
እናዚ በእውነት ወይ ስዑድስ እንዴ ኣብ ስዑድ ንኸድስ በቃ ብናፍቆት ዲና ከድና በቕባቐት ኮይኑ የዋሃት ኮይኑ በቃ ሓይሉ ናፍቆት ስለነበረና ድዩ ሃመይ ድኡ ኮይኑ ተቐይሩ አይደንኬር ብቻ ግን እዚ ይመስል ተጠንቀቀ በእውነት ኣሕዋተይ ማዕረ ሱናስል ማንኛው ዓይነት ሰብ ሃምዚ ኢሉ ሃምዚ እዩ ተይልና ውዚ ተለይነምን ታይና በቃ ልክዕ በቃ ብስልክ ዋላ ካብ ትግራይ ናብ ስዑድ ትውልና ተለኮ ብጣዕሚ ንኣምኖም በቃ እሺ እወ ሃምዚ እሳቶም ግን ካልእ እዮም ዝብሉ ብስሩ በቃ ብካሊእ ተንኮል ብካሊእ ልክዕ ዛ ዲዛይን ማዕፆ እዚኣ ከምዚኣ እያ ልክዕ ዛ ዓራት ዲዛይን እዚኣ ከምዚኣ እያ ቆንጆ እያ ቀዳመይቲ ደረጃ እያ ትውልና ተለወስ ንኣምን ኖ ፕሊዝ ኣይነመን በቃ ልክዕ ሃምኣቶም ንኾን ሃሚ ጌርካ ግን ክኸውን እንደ ብቻ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ምስ ልዋሃት ምስ ፈቃራት በቃ ምስ ተንኮል የብሎም ይኹን እግዚኣብሔር እምበር ክንደየናይ ሰብስ ከመይ ጌርካ ሓቂ ድዩ ሓቂ ትፈልጦ ግን በዓል እግዚኣብሔር እንትን ይወሎ ማለት እዩ እናሲ ኣብኡ ኮይና ትክክለኛ ኣቑሑት ንእዝዝ እሞ ግን ሃሞ ኣይስራሕይ ንጠንቀቕ ቅርሺ ክንለ ክንዱዚ ዛ ማዕፆ እዚኣ ክንዱዚ ዛ ሶፋ እዚኣ ክንዱዚ ዛ ዓራት እዚኣ ክንዱዚ ኢሎም ትልእኹና ተለዉ በቃ ወይ ብደንብ ክንደራደሮም ኒአና እምበር ቀዳመይቲ ደረጃ ድያ ገሊልና ቅርሺ ሕፍስ ኣይነብሎም ንለብም ኣሕዋተይ ማዕረ መዓዝና ንልብም ግን ናይ ስዑድ ዓረብ ደቂ ኣንስትዮና ደቂ ተባዕትዮ ኩሉናስ መዓዝና ከምዚ ንዓዲ እዚ ንትንኮል ኣይዶን ኬር ኣይፈልጥ ማለት እዩ መዓዘ ከምኡ ይትፈጥረንልክ ግን እሽተይ ጥንቃቄ የድሊ እዩ ኣሕዋተይ ማዕረ ኣብ ገዛታት ምስራሕ ድዩ ኣብ ስሚንቶ ምግዛእ ድዩ ኣብ ንብረታት ምግዛእ ድዩ ንጠንቀቕ